ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد النهارده. قبل ما نبدا الفيديو تعالوا نصلي على رسول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المكنه طلعت فلوس فلوس فلوس. اول حاجه بص بقى، اول حاجه معايا 3 ورقات زي دول، اتنين قد بعض تمام، واحده اصغر منهم. هنعمل ايه؟ هنيجي نلزق دي كده في لزق، نحط كده ونيجي نلزقها كده تمام. ومن الناحيه التانيه انا عايزه بس ايه ادخلها جوه شويه تبقى كده، ومن الناحيه التانيه اجيب دي احطها كده. ممكن تعمل بشمع كده تمام. هيبقوا عندي بالشكل ده كده تمام اهي. هما هيروحوا ويجوا بس هنشوف هنثبتهم ازاي دلوقتي. هاجي اكون جايب عندي مثلا اي حاجتين قلمين بقى، حتتين خشب، عصايتين، اي المهم اي حاجتين كده. هروح مدخلاهم مخرمه واحده هنا، وهوسع شويه كده وادخلها كده، والتانيه وادخلها في الناحيه التانيه كده كده. واجي تحت برده شويه واروح خرم في الجنب هنا، وادخل التانيه كده، وقصادها بالظبط اروح خرمها خرم كده. ممكن لو قلمين رصاص قلمين جاف هيبقى تمام تمام اهو. بقت معانا كده. هجيب بقى بعد كده ورقه وهروح لازقاها من هنا كده اهو، اثبتها كده تمام، واروح لفه كده. استنى، واجي هنا اروح هلزق بقى اليمه دي زي ما انتم شايفينها كده، وابدا ايه، هتبقى واحده عكس واحده، واحده بتلف، واحده بتلف والتانيه ايه، بتلف بعد، يعني واحده بتاخد واحده بتدي، فاهمين قصدي؟ بعد كده هنا بقى ايه، اليمه اللي فوق دي هروح حاطه فيها ال100 جنيه كده، وابدا الف فيها لحد ما تختفي. هفضل الف فيها كده لحد لما تختفي. اليمه التانية بقى هحط فيها الورقه اللي مكتوب فيها 100 جنيه 200 جنيه 50 جنيه، وافضل الف بيها لحد، انا هلف من تحت ال100 جنيه او الفلوس اللي انا حطاها تطلع لي من اليمه التانية. اتمنى الفكره تكون عجبتكم، و لو لكم هي يعني فكره كده ان الولاد يقعدوا يلعبوا بيها، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.